لو كان نقول لكم باللي قائمة بوقرة لكأس العرب قطعت الشك باليقين بتواجد سعيد بن رحمة وعطال وتوغاي وحتى ممكن مدني في la Coupe d'Afrique، بصح اكثر واحد ضمن بلاصتو هو سعيد بن رحمة، parce que بيتكوفيتش عنده غير جناح ايسر واحد اللي هو عمورة، وما بيد بولبينا راه في قائمة بوقرة، صافي عليكم الامان والضمان. اما كي نجو نحكوا على قائمة بوقرة، السيد vrai راه معول يحافظ على اللقب تاعو، عيط القائمة تقدر تقول عليها منطقية لأبعد الحدود. بوقرة مد الأولوية للأسماء المخضرمة واللي خدم معاها من قبل واللي عندها صولات وجولات في أوروبا، كيما بنزية وإبراهيمي اللي malgré مصاب يقدر يلحق بالأدوار المتقدمة، وزيد عندك أسماء كيما الفنان سعيود، بلا ما نساو بن دبكة. يبقى الاستثناء هو استدعاء إسلام سليماني. هاد ال convocation صراحة غير مفهوم، السيد راه خارج التغطية مع ناديه، لا مشاركات أساسية لا أهداف لا أسيستات، تقدر تقول جابو كربون صداقة وكونوا الهداف التاريخي للمنتخب الوطني. à part ça الحقيقة راني متفائل يديروا نتيجة مليحة، بصح دير في بالك المأمورية ما راحش تكون سهلة. تشوف منتخبات اسيا تقريبا كم راح تشارك بالفريق الاول، في وقت منتخبات افريقيا الفريق الثاني نتاعها تقدر تقارنه مع الفريق الاول عادي، بلا ما نساو المكافآت المالية الضخمة اللي خصتها الفيفا واللي راح تكون اول حاجة يلعبوا عليها.